السلام عليكم يا شباب، كيف الحال؟ ان شاء الله زينين. يلا والله برامج كلش منيح، راح يفيدكم طريقة، راح اعلمكم شنو تسوون. ثواني، الجوال مالي ضعيف والله. راح اعلمكم هاي البرامج. بس خلي اخاف هاي ازعجكم شي، بس خلي. والله بسم الله، والله الجوال مالي هيك، هذا اول مرة. شوف، بس هذا معي ما يسلمون. ثواني، ما يسلمون. لا شباب، هو هذا البرامج، والله هذا برامج. هاي برامج، شوف بي اي ما شنو اي، خلص ويطلع لك اول. روح هنا، هذا خلي على 60. والله ما امزح معكم، قاعد 30 خلي على 60. انزل خلاص كله تمام. شوف مثلي، بعد نروح هنا 5 ثواني يا شباب. والله برامج راح يفيدكم، قاعد تدعوني اذا كمان. هذا خلي يولي. يلا والله راح يفيدكم هذا. اني طريقة اني سويته كثير، اكثر من مرة سويته استفاديت. ثواني بس خلي قص فيديو لانه مو طويل شوية. شباب القرآن ما امزح معكم ولا كذب كمان. شوفوا يا شباب، اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله، والله كل شي سوي صحيح. ثواني خليك خلاص تمام. مثل ما شايفين شباب، جوال تمام، شغال كان اصدقائي زي كمان. خلص والله كان هيك. اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله. نسيت اقول لكم شباب، واحد ثاني شعبية راح ادعمه $، اعطيه $. ما شاء الله وياكم. هذا ايدي مالي، هذا هو شباب. بلا شاق والله، راح اعطيه $. واحد ثاني هاي دراجات يتمنى مني، راح اعطيه $، واحد بس. يعني ما راح اعطيه $، بس. والله اتمنى اجيبكم فيديو، لا تنسوا لايك واشتراك. لا في الله حبيبي، لا تفوت ماشي. يلا باي.